هذا هو الثعبان ذو الذيل العنكبوتي، فهو لا يطارد فريسته بل يجعل الفريسة تأتي إليه بنفسها. يمتلك هذا الثعبان ذيلاً فريداً يشبه العنكبوت بشكل مذهل، وعندما يحرك ذيله بطريقة معينة تظن الطيور القريبة أنها ترى عنكبوتاً حقيقياً يتحرك على الأرض، فتقترب الطيور لالتقاط هذه الوجبة السهلة، لكنها لا تدرك أنها وقعت في فخ قاتل. وفي اللحظة التي تصبح فيها على مسافة مناسبة ينقض الثعبان بسرعة خاطفة وينهي الأمر في ثوان. إنها واحدة من أغرب وأذكى أساليب الخداع في عالم الحيوانات.